Avec Sifax Airlines, voyagez smart. صحيح، مباراة كانت صعيبة، 3 نقاط مهمين في سباق المجموعة هذه. الإطار الفني حضرنا قبل المباراة قدام المنافس، احنا نعرفوه نوعا ما من المباراتين اللي لعبناها في شهر اكتوبر. ما لقيناش حاجة جديدة، لقينا منافس صعيب، منافس معناتها ينجم يصنع الخطر في كل لحظة et solide derrière. Donc اليوم on a fait une prestation معناتها correcte، نجمو نقولوا ما نجموش نحكيو على ال satisfaction معناتها في au long 90 minutes، لكن في المجمل معناتها عملنا مباراة طيبة. فما حوايج معناتها لازم نصلحوهم، فما حوايج اللي يجيو بالوقت، لكن هذا كل معناتها كان منتظر، معناتها مع فريق خارج ولا منتخب خارج من ازمه، خارج من كاس افريقيا اللي on va dire معناتها à la limite de la catastrophe اذا مش catastrophe، معناتها راي عام غاضب، لاعبين معناتها en manque de confiance في اول stage، لاعبين كانوا في المنتخب ورجعوا، لاعبين شبان كي دخلوا. هذا كل des points نقراو الحساب ومش غلطنا ال victoire هذه. نعرفوا اللي مازال عندنا برشا وقت، برشا خدمه، و le plus important اللي retrouver la sérénité في الخدمه، اهم حاجة باش الناس تلقى confiance، sérénité، باش نجموا نحسن.